اذا غادي نشوف في هذا ليكزومبل هذا ولا في التمرين هذا كيفاش كناجوتيو لو فورس الا كانوا عندك بليزيور شارج. دونك لحد الان كنا كنهضروا غير على جوج ديال لي شارج. غادي نشوفوا كومون اجوتي بليزيور فورس. دونك هذا البرانسيپ هذا معروف في الفيزيك كيتسمى لو برانسيپ دو superposition. عرفتش كتكتب بي وحده ولا دو بي. دونك برانسيپ دو سوبربوزيسيون. دونك هذا البرانسيپ كما قلت لك غتلاحظوا غتلقاه في لا ميكانيك كوانتيك، غتلقاه في لا ميكانيك، فين ما مشيتي غتلقى هذا البرانسيپ دو سوبربوزيسيون. دونك هو ان برانسيپ اللي اسي سامبل. دونك غنخدموا واحد ليكزيرسيس ونحاولوا نشوفوا كي كنديروا نجمعوا الا كان عندك بليزيور شارج كيفاش كنحلوا هذا البروبليم هذا. دونك ليكزيرسيس ديالي كيقول لي مثلا عندك واحد 4 ديال لي شارج. دونك اول حاجه في نامبورت كل اكزرسيس حاولوا ديما ترسموا المعلم هو الاول. دونك نحاول نرسم المعلم ونريبريزونتي لكم لي شارج. دونك لا شارج الاولى، دونك غنحطوا واحد لا شارج هنايا، هذه هي لا شارج الاولى. لا شارج الثانيه كاينه غاديه مع نيشان قلت هنايا. لا شارج الثالثه كاينه هنايا، اي لا شارج الرابعه كاينه هنايا. اوكي دونك غادي نسمي هادو. دونك نسمي هذه هي لا شارج 1، لا شارج 2، لا شارج 3 اي لا شارج 4. دونك اللي يمكن لي نقول على هاد لي شارج هادو بان Q1 كتساوي Q2 كتساوي Q3 كتساوي Q4 pour simplifier كتساوي 10 ميكرو كولومب. دونك 10 ميكرو كولومب يعني 10 في 10 أس ناقص 6 كولومب. اوكي دابا غادي ندوزو بغيت نحدد انا لي فورس ابليكي على 1. دونك لي فورس، دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال التمرين. فورس appliqué sur 1. دونك هذه هي اللي غادي ندرسها، يعني هادشي اللي باغي ندرس. دونك بيان سور هاد 1 شنو هما لي فورس اللي غادي تابليكاو عليها. تجينا بعدا واحد لا شارج، هاد لا شارج 2 غادي تابليكي ليا على لا شارج 1. دونك هنا شنو كتلاحظوا بان لي شارج مالهم كاملين بوزيتيف. دونك كي 2 كاملين بوزيتيف، يعني فاش الا سولتك لا ديريكسيون ديال لا فورس دونك كتنسى عليا 3 و 4 نشوفوا غير 2. الا سولتك فين لا ديريكسيون ديال لا فورس بيان سور شنو قلنا فاش كيكون لي شارج عندهم لو ميم سين لا فورس فين كتكون شي حاجه دايره بحال هكا، يعني كتهرب. دونك هادي غادي نسميها اف 2 1. دونك هادي هي اف قلنا لا فورس ابليكي بار 2 سور 1. ندوز ل 4. دونك ل 4 حيت السهله حتى هي. دونك كنعرفوا بان حتى هادي عندها لا شارج بوزيتيف. لا فورس فين غادي تكون حتى هي غادي في هاد القنت هذا. هادي غادي تكون اف appliqué par 4 sur 1 و 3. دونك الا بغيت نعرف 3 شنو خصني ندير، خصني نرسم دياغونال هكا شي حاجه دايز من هنا. دونك كنرسم هادي هي باش يبان ليا لا فورس. دونك شنو قلنا عاوتاني الا كان بوزيتيف لا فورس اللي غادي تابليكي على الان فين غادي تكون الديريكسيون ديالها. دونك قلنا بان الديريكسيون ديالها ندلها اللون تاعي شويه. دونك ديريكسيون غادي تكون شي حاجه بحال هكا، تكون شي حاجه بحال هكا. دونك هذه هي لا فورس ابليكي بار 4 سور 1. دونك عرفتوني كي درت لهاد الحسابات هادو قلنا في ليكزارسيس. دونك قبل شنو قلت لكم كانوا عندك دو شارج، وحده Q1 وحده Q2 بجوجهم مثلا بوزيتيف، هذه بوزيتيف. الا سولتك مثلا شنو هي لا فورس ابليكي على شارج 2 شنو قلنا كتشوف الا كانت لا شارج بوزيتيف شنو قلنا لا فورس كتهرب، كتكون هاربه، كتكون شي حاجه بحال هكا في هذا الاتجاه. اوكي دونك لا فورس كتكون في هذا الاتجاه 1 sur 2 اولا 2 1. اوكي دونك غادي نبدا دابا نحلو هذا البروبليم هذا. دونك نحاول نطلع هذا شويه الفوق وخليه قدامي. اوكي
دابا غادي نحاول نحسب كل فورس بوحدها. دونك فاش كيحط لي هذا البروبليم هذا من الافضل نحسب كل فورس بوحدها. نبدا ب2. دونك نبدا ب2. اوكي 2 شنو قلنا اف 2 1. شنو قلنا لا فورس شحال كتساوي؟ هي هذيك 10. دونك الا بغيتي تحسبها نحسبوها 9 10 أس 9 هذيك لا كونستانت الكتريك فوا لو برودوي ديال لي شارج اللي هو 10 في 10 أس ناقص 6 أو كاري، حيت هنا لا شارج هي 10 في 10 أس ناقص 6 يعني 10 في 10 ناقص 6 جوج مرات مقسومة. هنا ما نسيت ما عطيتش لي ديستونس. لا ديستونس الاولى هنا يعطيني 15 سنتيمتر، هادي من لهنا حتى لهنا شنو عطاني من لهنا لهنا 0.6 سنتيمتر. دونك هادي حتى هي 6 سنتيمتر. اوكي هادي 6 سنتيمتر. اوكي دونك حتى هادي غادي تكون 6 سنتيمتر. دونك اول حاجه ما تنساش بان كنخدموا في لو سيستيم ام كي اس متر كيلوغرام سكوند، يعني اي حاجه خصك تحولها للمتر والكيلوغرام والسكوند. اوكي الوحدات العالميه باش تعطيك لا فورس بنيوتن. هنا شنو قلنا لا فورس او لا ديستونس ما بين 2 و 1 هي 15 سنتيمتر. دونك شنو ندير 0.15 او كاري، والاتجاه فين غادي نسميها هي ار ولا يو. دونك باش ما خلطاش دونك هي يو 2 ل 1. اوكي وفي هذه الحاله ديالي شنو هي يو 2 1 شنو اللي كيلعب الدور ديال يو 2 1 الا كانت من هنا لهنا هي جي، لا فورس فين تكون سويفون موان جي. دونك يو 2 1 ديالي في هذه الحاله هذه هي موان جي. اوكي حيت هي اللي غاديه مع لا فورس، هي لا فورس اف 2 1 هابطه مع ناقص جي. دونك اف تكون سولون موان جي. دونك تحسبوا هذه غتلقاوها كتساوي 40 اولا ناقص 40 جي. دونك هذه هي اف 2 1. ندوز دابا الاف 4 1. دونك كنحسب اف 4 1 حيت هي اللي سهله، عاد ندوز الاخرى حيت فيها شويه الحساب. حتى هي نفس القضيه نفس المانيتود 10 9 10 في 10 أس ناقص 6 مربع على 0.6 au carré fois le vecteur U41. دونك في الحاله ديالي عاوتاني شنو هي U41. دونك شنو كتلاحظ بان لا فورس F41 فين غاديه سويفون ياش الا كانت من هنا لهنا غاديه اي F كنلاحظوا انها غاديه مع ناقص اي. دونك U41 هي ناقص اي. غادي نحسب حتى هي غادي نلقى بانها كتساوي ناقص 2.5 اي شي جي. دونك هذه هي لا فورس 4 1. ندوزو دابا لا فورس اللي بقات ليا هي لا فورس 3 1 حتى هي نفس القضيه. غير هنا شنو كتلاحظ بان لا فورس 4 1 الاتجاه ديالها ماشي باين. يعني شنو كتلاحظ بان الاتجاه ديال اف 4 1 راه مزيج من الاكس من الاي والجي، يعني غتكون فيه الاي والجي حيت كتنتمي للبلون. دونك الا كانت عندك فورس كتنتمي للبلون، اون فورس كتنتمي للبلون، الا قلت لك ديكومبوزيها شنو كدير؟ هنا ما عرفتش اش درت هذيك الاكس، قلنا كتساوي اف اكس سويفون اي اف اي سويفون جي. اوكي دونك هذه هي لا ديكومبوزيسيون ديال اون فورس في البلون. اوكي في هذه الحاله الاولى كانت عندي اف كتنتمي للاكس واحد، مثلا اف 4 1 كتنتمي غير الاكس ما كتنتميش للجي، ما عندهاش كومبوزون سويفون جي. وبالنسبه ل اف 2 1 حتى هي كتنتمي للاي دونك ما عندهاش كومبوزون سويفون لي، عندها اون كومبوزون سويفون جي. اوكي دونك هذه خصني نحسبها حتى هي. دونك هاد لا فورس هذه غادي نحاول نخرجها. دونك قلنا بان اول حاجه لا فورس هي 10 9 10 9 10 10 ناقص 6 او كاري على لا ديستونس. دونك اول حاجه هنا خصني نحسب لا ديستونس هي هذه. دونك هذه هي لا ديستونس ما بين 3 و 1. الا بغيت نحددها بيان سور عمي فيتاغورس، حيت هنا عندك 0.15 متر وهنا عندك 0.6 متر. دونك خصك تحسب هي 0.15 او كاري بلس
0 6 غنديرو او كاري هنايا واحد الان دومي. علاش ان دومي بلا ان دومي حيت عندي او كاري. اوكي دونك غادي تجيني هي 0.15 بلس 0.6 او كاري. و بيان سور هنا خصك تضرب في لو فيكتور u 4 1 اولا في لا ديريكسيون ديال 3 1 هنايا. دونك هنايا 3 1 دونك خصني نحدد 3 1 هنايا راه نسيت ما كتبتهاش 3 1. اوكي دونك هذا كي كنديرو نحدو هاد او هي اللي غادي نشوفو في الفيديو الجاي. نتلاقاو تشاو تشاو باش ما نزيدش نثقل عليكم بزاف.